امام عاشور بيضيع ضربة جزاء مهمة جدا جدا في الدقيقة 91 من ماتش الاهلي وبيراميدز. ضربة جزاء لو كانت جت كانت كفيلة ان الاهلي يفوز بنقاط المباراة الثلاثة، وطبعا كان النادي الاهلي هيتربع على عرش الدوري. لكن لما امام عاشور ضيع ضربة الجزاء طبعا الاهلي ما تربعش على العرش، وفضل نادي بيراميدز زي ما هو في المركز الاول ونادي الاهلي في المركز الثاني. ورغم ان النادي الاهلي كان متأخر في الشوط الاول الا ان جماهير النادي الاهلي كانت واثقة ان النادي الاهلي هيرجع في الشوط الثاني، وخصوصا مع النقص العددي اللي كان موجود في صفوف نادي بيراميدز بعد طرد احمد توفيق. الطرد اللي انقسم عليه جماهير الكرة المصرية، ناس بتقول لك طرد صح وناس بتقول لك طرد غلط، لكن ده مش موضوعنا. النادي الاهلي رجع للماتش تاني من كورتين عرضيتين ولا احلى ولا اروع. ورغم ان امام عاشور لعب ضربة الجزاء بطريقة جميلة جدا جدا لكنها كان فيها بعض العصبية، ومتهيألي لو امام عاشور كان اهدى من كده كانت الكرة دي دخلت جون. لكن طبعا ربنا ما ارادش كده. المباراة كانت محتاجة قفشة من بدري، لكن قفشة نزل في اخر ربع ساعة. ولو سألت اي اهلاوي قبل الماتش هيقولك ان التعادل ده نتيجة مرضية جدا. لكن برضو جماهير النادي الاهلي كانت طمعانه في الثلاث نقط، وطمعانه طبعا في المركز الاول للدوري لانها متعوده على كده. عايز اقول لك ان النادي الاهلي عنده مكاسب كتيره جدا من الماتش ده، وهو انه ما خرجش مهزوم. تاني حاجة مشاركة الصفقات الجديدة. تالت حاجة عودة محمد هاني وعمر كمال عبد الواحد. عايز اقول لك ان رامي ربيعة لعيب كبير جدا وعنده ثبات انفعالي كبير جدا، ورغم غلطه في الجون الاول الا ان رامي ربيعة عوض الخطأ ده وقدر يحرز الهدف الاول للنادي الاهلي وعدل النتيجة. مباراة كانت حماسية لكنها كانت مشدودة جدا جدا ومباراة عصبية. والحاجة السلبية الوحيدة اللي كانت فيها بالنسبة لجماهير النادي الاهلي هي ضياع ضربة الجزاء، واللي ضيعها امام عاشور، واللي سبق وضيع ضربة جزاء قبل كده في ماتش الاتحاد وضيع برضه من النادي الاهلي نقطتين. يا ريت تسيب لي رايك في كومنت في امام عاشور وضربة الجزاء اللي ضيعها.